فما حاجة ما يعرفوهاش الناس الكل، اللي التيك توك بالنسبة لي انا هو اسوأ منصة بعد سناب شات بالطبيعه، خاطر ما فما حد يستعمل فيه. كنت نكره التيك توك، لكن اليوم كل شيء يتبدل. قررت اني نعطي للتيك توك فرصه، بما اني سمعت انه فما مواهب تونسية كاسحه يعملوا في حاجة عمرها ما صارت في الكره الارضيه. سمعت الكلام هذا تحمست، قررت اني نمشي نشوف بنفسي المواهب هذه. هيا نعملوا شكشوكة بالخضرة والغلة. تو باش نقص التفاح، بديت نقص تو في التفاح، كملت وقصيت التفاح، تو تعديت نقص البطيخ، كملت قصيت البطيخ، تو نقص الفلفل. باش نطلع انا سمعت بالغلط، باش نطلع سمعت بالغلط. شكشوكه بالخضره والغله. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? هريسة عربي مرة أخرى، بقيت نحرك توا حضرت ظهر فيها تشهي. نتذكر روحي قبل كنت نحب ندخل لل dark web، خاطر كانوا يحكيوا لي فيه مناظر مرعبة ما تنجم تشوفها كان غاديك، لكن انا تو اكتفيت، ما شفت ارعب منظر تنجم تشوفه في الكوكب. انا الصراحة بعد ما ريت المنظر هذا قررت اني نعتزل الانترنت ونعتزل اليوتيوب ونعتزل كل شيء. عندي تليفون شكون يحب يشريه، تليفون بمواصفات باهيه على الاخر، خدم calculatrice. فلوس وقينت عليا، قلت خلينا نخدم خدمة المعاق. بديت ندهن في وجهي باللكحل باش نظهر روحي اللي أنا معاق، قلت خلينا نكثر لكحل في وجهي أكثر باش العباد تصدق لي أنا معاق. تو كملت حطيت لكحل في وجهي، قلت تو خلينا نلبس الكاسكيت معوجة شوية. هاو هذا بالرسمي التنمر. معناها بالنسبة لي هو كي يبدا انسان معناها لون وجهه اكحل معناها راه معاق. يا اخواتي ذو البشرة السمراء، انا في بلاصتكم ما نسكتش. راه شنو هذا واحد لون وجهه اكحل معناها معاق؟ وزيد انت يا خويا راك معاق بالرسمي، معاق في مخك ومعاق في لو متشرد ومريولي مقطع وصبعي خارجه من الكلاست، قلت خلينا نمشي نبيع العظام. حطيت حشيش في وسط السبت وحطيت العظام في وسط الحشيش وبديت نعيط لهم normal. وليت نجرش نجرش على الاخر، ومن بعدها زيد دبوست الماء وغسلت راسي فوق العظام وغسلت وجهي، دبوست الماء وفات الكل، من بعد طيشتها وفرحان مش normal. ومن بعد حطيتك العظام وبديت شنو هذه؟ اسوأ حاجة ريتها ملي تولد. ليه انقذوه انقذوه الطفل هذا قبل ما يزيد يتهور اكثر. اي واحد يعرف داره يمشي يكلمهم ويرجعوا لطريق الحق. يا اخونا كان قاعد تتفرج الفيديو هذا وقاعد تعمل في الفيديوهات هذوكم تحت التهديد، تواصل معانا نطلبوا لك الحاكم ولا نحاولوا ننقذوك. وين المواهب اللي حكيتوا لي عليها شنو هي هذه؟ برا خلينا نمشيو نشوفوا واحد اخر. شباب المستقبل، ممثل صانع محتوى وكوميدي، هذا هو المطلوب، هذا اللي نستحقوه. تصفيق عليه قبل ما نبداو نتفرجوا فيه كاس. نحب نشوفوا مشاهد تمثيل، نحب نتاثر وانا قاعد نتفرج. قررت نصور فيديو درامي، ليه ظاهر فيه مبدع الطفل هذا. وين التمثيل؟ وين المشهد الدرامي؟ وين الابداع اللي كنت قاعد نستنى فيه؟ واصلا ايش بيك هكايا انت؟ ايش بي حالتك هكا؟ انت normal كي تضحك هكا تبقى تبمبي. شهير تونس. لحظة لحظة لحظة، أنا مشاهير، أنت شكون وأنت شكون وأنت شكون؟ وفيش قاعدين تعملوا وشنية؟ سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. باهي ما ندخلوش في نيته اللي هو يحب يستعمل الدين باش يجيب تفاعل، لكن بما انك انت قررت انك تتوب وتنحي الذنوب، علاش ما تكملش تنحي التيك توك وترتحنا وترتح روحك من الذنوب اللي قاعد تعمل فيها وترتح روحك من كلامة الناس. كاو شباب، انا حسب ما نشوف انه التيك توك التونسي ما عادش يتصلح. ممكن نعاود نرجع نعمل طله واحدة اخرى على مواهب اخرين. المواهب نتاع اليوم الصراحة كانوا مبدعين على الاخر. وقبل ما يوفى الفيديو نحب نشكر الناس الكل على التفاعل بالرسمي، عايشكم الناس الكل، الله يفرحكم قاعدين تفرحوا فيا، وبالرسمي شين قاعد تقدم دي بالكدي هكا هو. يردوا بالكم على رواحكم وردوا بالكم التيك توك، نيزيكم الانترنت اليوم. راني ركحت اموري.